البرلماني بقى كيجي كيعطيني. باش عرفتي بانه خدام؟ كنتي في الاول ما عرفاش فاش. فاش نجي في الهضرة. قلتي لي عطاك النمرة مقلوبه. اه. نعم. فاش هضر بالشلحه هو يقول لي ما نخليكش تضيعي. نعم، حن فيك. اه، عيط لها، ما بغيتش تعطيني الساروت. السيد اللي في دوري دور هو اللي غيعاود يسكر وغيعاود يحيح لها تعطيني الساروت. صافي، هذيك البرلماني بقى كيجي بدون مقابل. في الاول كيجيب ليا داك ration ديال الحوت ديال سناك امين ولا لو مغالي كاين في شارع محمد السادس، وكيعطيني 100 درهم وجوج paquets ديال لايت. داكشي كان كمية يوميا. oui. صافي، هذاك كيقول لي انا غندير لك حل معاه. ولا كيقول لك انه غيدير لك حل. اه، صافي، هو الفلوس والحديد ما كيخلي بيا حتى قمت، غير الصحراء اللي ما مشيتش لها معاه. بدا كيفوج عليك، بدا كيخرجك، انما في نفس الوقت ضيعت مع شبابي. ضيعتي مع شباب. واخا ما فضلتش البكارة ديالي، ضيعت مع شبابي، ضيعت مع وقتي تا هو بزاف. كنت بغيت نقرا وما ما لقيتش اللي غيعاوني، ولتجت لهاد الوسيلة هادي باش نقرا، حيت هو في الاول ما بينش ليا بانه طامع فيا. واخا مشيت مع النهار الاول l'auberge، ما بقى كيجي فمشي قال لي غندير بحال وحده من بناتي، على حتى وحده من بناتك غادي بيرو بيت نعاس. داير البيرو، داير بيت الناس فيه. ايه. فين كيمارس الرذيله. تبارك الله على اللي معولين عليهم الشعب، تبارك الله وصل النبي. استنى. كاين patron الثاني هو اللي دوست فارما رشيد. ما حكيمه، الله يرضي عليك. ما كنحس، ما كنشعرش. المهم كتهضر كتخرج تلقائيه. ركزي. داير بيت نعاس في البيرو. كلشي كيطلع بالتليفون. اصلا داك البيرو شنو هو؟ الدور الرميد كيخرجوا كيخدموا مع البينا الجمال داكشي Air Liquide، كيفرق الاكسجين للسبيطارات ياك. كيجي انا كنت سكرتير كنجاوب سميتو نعمر ليه البونات، حيت هو ما قاريش. وما قاريش، الهامة الكبرى ما قاريش. ياك الحاجة علاش كتكتب سميتك؟ كنت كنعمر ليه البونات. خدمك سكرتيره ديالو. ما ديتش الدبلوم. فاش مشيت ل IBG بغيت نقرا السكرتاريه، قالت لي السيدة اللي تما الله يرحمها الوالدين هي اللي رداتني نقرا، قالت لي غتمشي يلاه خارجه بعامين سيري الاحرار وقراي. مشيت قريت ال cinquième وال sixième ومشيت دوزت bac libre في المدرسة العراقيه. مشيت من بعد فاش درت sage-femme. بلاتي. هو اللي قراني هاد la durée كامله. هاد la durée كاملة هو اللي قراها لك. آه. المهم كنتي انت اللي كتعمري ليه البونات وانت علمتيه يكتب سميتو. آه. المنتخب اللي معولين عليه الساكنه. اقسم بالله العلي العظيم. لا اله الا الله. ياك ولدي في هذيك الحالة الله يعطيك الحاجة ولدي. برا عليك. حكيمه، طلعي شوية الميكرو هكا، طلعي شوية. هو برافو، طلعي، برافو. انت اللي علمتيه يكتب سميتو. كنت كنعمر البونات وكيجي ال comptable في اخر الشهر كيخلص TVA ويخلص جغماط. واش انا 7 سنين عندي 299 نقطة، ما عرفتش كي داير ليها. ساعدك ماديا؟ ساعدني ماديا، وكان ديما فهمتي كيخرج وكيدير مستحيل باش ننسى، ولكن انا ديما كنت كنحطو بديك النقطة ديال انك راك قد با، ما عمري ما غنوصل معاك شي حاجة، واصلا هو ما عمره ما كان غيوصل معايا شي حاجة، وكان كيقول لي الزواج. فاش عرف هاد السعديه كي دايرة قال لي ما كانش كيخليني نخرج معاها، كيقول لي قواده ما تخرجيش معاها. اقسم برب الكعبة هادشي اللي واقع. السعديه هي الام ديال حكيمة. حكيمة ما بقاتش قادرة تقول امي، بغاتش تقول ماما، ما بقاتش كتخرج ليها. وثاني اختي سميرة نعاود لك الفيلم الواعر، ولات كتمشي معايا عندو. الام ديالك السعديه كتمشي معايا تاكل الكفيته في حد السوانم وفي السبيت، وكتهبط تقول لي تهلا في الدريه، ومرة مرة كتقلبني واش باقا بنت. تقولي تهلا في الدريه. اقسم بالله العلي العظيم اللي خلق الدنيا والدين. لا اله الا الله. هادشي واقع ليا، ما يمكنش نحبكم الخيال ديالي، ما يمكنش هادشي واقع ليا وعندي حجوج عليه. انا شفت كلشي حكيمة. لا اله الا الله. استمرت العلاقة؟ استمرت العلاقة، كان كيعطيني ملايين كل عام. ديك الساعة فاش عرفتو كان ديال البيرو في دارو، فاش عرفتو شرا البيرو في جوهره. شرا بيرو، حول البيرو ولا كيعطيك ملايين. منين كيجيب هاد الملايين هو؟ Transporteur. Transporteur. اش كديري بالفلوس؟ اش كنتي كديري بهم؟ صافي مبليه انت هذيك. لا، خلي البلية حيت 7 سنين. قطعتيها هذيك الوقيته. قطعتها، كنقرا وكنت داخله ال Cap Fitness اللي كاينه في الياقوت اللي كاينه. يعني نقولوا انه هو راه استغلال، استغلال. استغلال، خلي قطع البليو وندير لك carnet ديال المساج وسميتو في Cap Fitness اللي كاينه في نعم، انما حيدتي البليه، بدا كيرفع لك ماديا. اه، يعني انا وصلت لديك القراية وحيد. انا نتمنى هضرتي تكون تفهمات شنو بغيت نقصد. دابا انا يعني حيت الفقيه اللي كنتسناو ببركته دخل الجامع. داخل الجامع ببلغته، المنتخب المحترم اللي الناس كيتسناو معولين عليه، الفلوس راه كيتعطاو. وصلت رسالتي، تفضلي حكيمه. صافي، دوز لي ال permis في 2003. شرا لك الطوموبيل؟ لا، كلشي سميتو هو. داكشي اللي كيشري لك. Rexton، تعلمت انا السوقان في Rexton ديالي. واخا، داكشي اللي تيشري لك تيخليه بسميتو؟ اه. حتى حاجة ما دارها بسميتك؟ لا، الدار اللي بسميتي. الدار اللي دارها لك بسميتك، نعم. المعاملة ديال الام ديالك السعديه تبدلات، ولات حنينه شويه، داروا الفلوس. ولات حنينه ودارت العين في الباب، ولات كتقول الجيران واخدي ليا بنتي. انت من عام كنت بنتك؟ من عام كنت بنتك؟ قلتي لي غنعاود لك المصيبة الكبيره. اه والله العظيم، انا جايك الهضره. تفضلي. صافي، هذيك بقينا هكاك، سيدي كتمشي معايا شوية تقول لي: اجي تي جد بوك الكلب، انت راك محلوله، سيري جيبي الشرويطه نديروها ليه يشري لك الدار ويشري لك الطوموبيل، انت كدوري معاه هكاك. هكا. هاكا، وانا يزن لي الشيطان في راسي، نقول لها جي نجرب. زلك الشيطان في راسك بتحريض من الام ديالك، كتقول لها سيري جيبي لي الشرويطه، اجي نديرو لي هكا. جبت عليها، عيطت لواحد اليهودية سميتها مدام شهاب، كدير comptable في واحد المدرسة يهوديه. هي سطيوني الضحك ديال الهستيريا، ما كرهتش شي طوموبيل نخرج فيهم كاملين. جات جابت سبعة العقارب كحلين والفرفاره. سبعة العقارب كحلين؟ كحلين هي. قلت لك لا يتقف فمي على الشهاده، بغيت ما نشهدش، اخرتها موت. برا عليك. وجاب داكشي و1000 درهم ديك السنة ديال compte عامر التجارية وفا بنك، compte عامر فلوس هاكي دارت. انا بغيت نجرب، باقا صغيرة انا ديك الساعه، فهمتي، بغيت نجرب اش كاين. السيد ساعتين هو يعيط ليا، جا كيجري طالع من الطلعة ديال الماكرو غادي للبيرو، ويقول لي: حكيمه، درتي شي حاجه؟ انا كنت في ديك التزنيقه ديال البراءه، كنت كنتزنق لا كذبت، كنت فيه هكا وانا نتزنق، ويقول لي: درتي؟ قلت لي: اه، درت لك اليوم دنيا وغدا اخره. اعترفتي له بان الام ديالك دارت ليه السحور، سحرات ليه. هزاتها هو يهودي مقنطر، مشى جاب فقيه تا هو من خلص عليه الطياره، جا من سوس، هزم عليه، طحت في راسي. جاب فقيه من سوس؟ آه. خلص له الطيارة وجابوه باش هزم عليا في البيرو. تا هو اكثر من امك، تا هو قال لها ما كتعرفيش. آه. الله. لا حول ولا قوة الا بالله. صافي، بقيت بحال الكره بيناتهم. كتمشي كتخرج معنا وكتاكل وكتشرب وكتعامل مع الصحراء. عرفتي الحكاك ديال نيدو مكتوبة فيهم ROR، الحكاك ديال نيدو، ما عرفت ديال العسكر ولا ديال الزمر ولا ما عرفتش داك الشيء، ROR، وكيجيب الكراطن ديال السكر وداك الشيء. ما نقولوش، ما المهم نقولوش. انا قلت لك هذاك الشيء غير كنشوف. سمحي لي اختي سميره، لا خسرت الهضرة، سمحوا لي المشاهدين، الله يرحم لك الوالدين. كنهضر بدون شعور، انا عشت العصب من صغري. ما كاين حتى شي مشكل. عندي ناخذ العصب. فاصل. عندي العصب. ناخذ فاصل ترتاحي ونرجع. فاصل مشاهدينا الكرام ونواصل. انها توصل بها الوقاحه، توصل بنتك لهاد الدرجة هذه كيفاش؟ يلا غير باش الانسان يفهم كيفاش الانسان يقدر يوصل لهاد الدرجة هذه. فراه كما قال لك ويل للاباء، ويل للابناء من الاباء، راه كذلك قيل ويل للاباء من الابناء. فتحي، merci beaucoup، الله يطول عمرك سيدي. ناخذ شكون؟ يلا ناخذ السيدة نسرين من مدينة الدار البيضاء. نسرين، مساء النور.